وهاي ميرو هلا ليطير عقلها فيها. هلا شوف. طيب. الاولاد. طيب يلا تعال. لا لا شوفون. ايوه حطيهم هيك، وقفيه وقوف، لكن ما راح يقربوا لهون، ما راح يقربوا لهون. عرفت كيف؟ الثانية. معي الترتين بس بإيدي كبيرة، طالع الصينية. مشتي حطيت عليها فنجانين قهوة ومشيت. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. okay. قاعدين مكانهم ما تحركوا. ما تح... ايه ايه قاعدين. اسمعي شوف. مين بده هدايا؟ شو بدكن؟ أنا معي الهدايا على فكرة. يلا غمضوا عيونكم لشوف. يلا تعال سكر عيونك. تننن. wow wow. انه بس بدي اقول wow. منيحة هاي؟ في مي. في مي؟ عجبتكم يا ماما؟ ايه هدول هدايا، حبيتوهم؟ يسلم لي القنوعين انا. غيرن ولد قبل ما يفتح عيونه wow متعود باشياء، بس حسيته دخل بالصدمة. بدي السوق. انا سوق. بدي السوق، هذا اللعبة. هاي لعبة، هاي بتعمل لها هيك، لا ما تمسكها هيك، هاي هيك بس، تعمل هيك تعمل هيك تعمل هيك تعمل هيك. okay؟ طلع. مشان تمرن، بمرن الاعصاب ايد لك وحده. ليك كيف؟ لا ما تلعبوا فيها هيك بتخربوها. ايوه بترجع هيك وهيك. طيب طيب في كمان هدية تانية. ثانية؟ ايه استنوا، انا اول مرة بشوف حدا بيحدد شو هي هديته، انه كيف يعني بابا هذا بابا وماما. اقعدوا ليش بمكان. يلا اقعدوا شطورين. هاي اللي بدي اشوفه هون. ما غمضوا عيونهم خلص انا طالع انام. كيف الطابة صغيرة. ها؟ انا طالع انام خلص، ما في هدي، خلص خلص. تعال انت اعطي. هو شو؟ لك لا لا خلص ما تلعبي باعصابك. سنود عم يطلع كانه انا شفته مفتح عيونه انا. لا سمعت ما فتح. فتح، شفته شفته انا. لا بابا. يلا. هي الايد ميرو، افتحوا انتوا سنود. هي الايد ولا هي؟ بدك هاي ولا هاي؟ سند. انت يلا سند بده هاي، انت شو؟ انت بدك هاي؟ okay يلا. ميرو. لا مو لك، رجع اختار اي ايد بدك. عيد. لا خلاص اعطيهم بقى. لا. انه لعبة بنات. هاي لميرو، هيا حياتي، هي هون.